الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا أقيموا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة. मिल बराबर हो जाए पाँच पंख इसके बाद अच्छी तरह मिला लें। मोबाइल फ़ोन बंद कर लें। अल्लाह अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال لم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطط. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا ثم فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين
في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني يفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ بالصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاه وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن نكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. واذكر ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله
أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک ضروری اعلان ہے، تمام بھائی سماعت فرمائیں۔ اعلان سے پہلے میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ ہماری مسجد کی جتنی انتظامیہ ہے، جتنا سٹاف ہے، وہ آپ بھائیوں کا مشکور اور ممنون ہے کہ آپ بھائی دور دراز علاقوں سے سفر کر کے یہاں پہ تراویح پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ اس کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ تو بھائیوں کا مطالبہ تھا کہ نماز کا ٹائم جو ہے نا وہ تبدیل کر دیا جائے۔ یہ وضاحت اس لیے کی گئی ہے تاکہ کوئی بھائی اعتراض نہ کریں کہ نماز کا ٹائم آگے کیوں کیا گیا۔ تو انشاءاللہ کل سے نماز عشاء کا جو وقت ہے وہ 8:15 پہ ادا کی جائے گی۔ کل سے انشاءاللہ نماز عشاء 8:15 پہ ادا کی جائے گی۔
पहली रकत में इंशाअल्लाह सजदा तिलावत होगा। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا لهم من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا الله أكبر سجد وجهه الذي خلق الله أكبر فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم مزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات والأرض يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علم
علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من نلقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما
فإن له جهنم إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد. آج سورۃ الکہف کی تلاوت مکمل ہو چکی ہے اور الحمدللہ سورہ مریم کی تلاوت جاری ہے. سورۃ الکہف جو 15ویں سپارے سے شروع ہو کر 16ویں سپارے میں جا کے ختم ہوتی ہے، اس سورت کے اندر 3 تفصیلی واقعات ہیں اور ایک مختصر واقعہ ہے. جو 3 اہم اور تفصیلی واقعات ہیں ان میں تینوں واقعات ان کا تعلق مختلف لوگوں کے سفروں کے ساتھ ہے. مختلف قسم کے لوگوں نے 3 سفر کیے ہیں. پہلا سفر اصحاب کہف کا ہے. یہ چند ایک نوجوانوں کا واقعہ ہے جو ایک بستی میں رہتے ہیں اور وہاں ان کو اپنے جو بڑے ہیں ان کی باتیں مذہبی حوالے سے اچھی نہ لگیں کہ یہ باتیں ٹھیک نہیں کہہ رہے. وہ ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے مدد مانگتے ہیں کہ اللہ یہ جو ہم آواز تیری توحید کی اٹھا رہے ہیں اس میں ہماری مدد فرما. اب یہ نوجوان اس بات کو لے کے اٹھتے ہیں، لوگ ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں ان کو مارنے کے لیے، اور یہ نوجوان پھر اپنی جان بچانے کے لیے سفر پہ نکلتے ہیں پہاڑوں کی طرف. تو اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کی ایک مدد کرتے ہیں کہ جو لوگ انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہمارے پاس وسائل کیا ہے، لیکن انہوں نے اللہ کے دین کی نصرت کے لیے وہ اٹھ کھڑے ہوئے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کی جب وہ پہاڑوں کی طرف نکلے تھے
ان کے لیے جان بچانے کے، زندگی گزارنے کے کوئی وسائل نہیں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے زندہ رکھا کہ آج صدیوں بعد ان کا ذکر قرآن کے اندر زندہ کر کے، اور ان کا زندہ رکھنا ایسا ایک عجیب حیران کن واقعہ ہے کہ اس طرح کا واقعہ آج تک پیش نہیں آیا کہ 309 سال تک وہ ایک غار کے اندر پڑے رہے، سوئے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ قرآن کے اندر بتا کے لوگوں کو قیامت کی سچائی پر دلیل بھی دی۔ کہا کہ لوگوں جن کو قیامت کے حوالے سے شک ہے، ہم 309 سال تو ایک نوجوانوں کو ہم نے دنیا میں ایک پہاڑ کے اندر ایسے سلائے رکھا، پھر ہم نے ان کو زندہ کر دیا، اٹھا لیا، یہ تو دنیا میں ایک واقعہ پیش آیا ہے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، خضر کا واقعہ، کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک گفتگو کے اندر یہ بات کہہ دیا کہ اے لوگو، فی الوقت اس زمین پہ علم کو جاننے والا سب سے بڑا میں ہوں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو نبی موسیٰ کا یہ جملہ پسند نہ آیا۔ اللہ نے کہا موسیٰ، آپ جو بات کہتے ہیں کہ دنیا میں آپ سب سے بڑے عالم آپ ہیں، ایک بندہ ہمارا ہے، اس کے پاس ہماری طرف سے ایسی باتوں کا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ پھر موسیٰ کی عاجزی دیکھیں، یہ نہیں کہا۔ اب یہاں یہ بات یاد رکھیں، موسیٰ علیہ السلام خضر سے تعلیم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتے ہیں، یہ دوسرا سفر ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کا حضرت خضر کے مقابلے میں مقام بہت زیادہ ہے۔ اہل علم نے، مفسرین نے اس واقعے سے علم کے آداب بھی بڑے بیان کیے ہیں کہ کیسے علم حاصل کرنے کے ادب و آداب ہیں۔ تیسرا اس میں واقعہ ذوالقرنین کا ہے، ایک بادشاہ ہے، وہ زمین کے 75% جو ایریا ہے اس کو فتح کرتا ہے، جہاد کے لیے سفر کرتا ہے، لوگوں کی مدد کے لیے نکلتا ہے، اور ایسے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیتا ہے کہ یجوج موجوج ایک قوم جس کو 2 پہاڑوں کے پیچھے اس نے بند کیا۔ آج ٹیکنالوجی کا جتنا مرضی جدید ترین دنیا کے پاس نظام، وسائل موجود ہیں، لیکن آج تک ماہرین جغرافیہ اس بات کو تصدیق کے ساتھ، یقین کے ساتھ، یا کوئی بڑے اتھینٹک قسم کے پروف سے ثابت نہیں کر سکی کہ وہ دیوار جو بنائی گئی تھی وہ کہاں ہے۔ آج تک یہ ثابت نہیں ہو سکا، ہے زمین کے اوپر ہی، لیکن معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ دیوار آج تک ہے کہاں۔ ایسی اس نے مضبوط ترین دیوار، اور قیامت سے پہلے وہ دیوار ٹوٹے گی، یہی یجوج مجوج اس کو گرا دیں گے، اور پھر لوگوں کے سامنے یہ نکلیں گے۔ اللہ کا یہ بھی بہت بڑا ایک عذاب کی صورت میں لوگوں کے سامنے آئیں گے۔ صرف اور صرف یہاں بتانا یہ مقصد ہے کہ اس سفر میں ذوالقرنین نکلا، اور اتنا بڑا کارنامہ کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ دیوار میں نے بڑی بنا دی، یہ بھی ایک دن جب میرے اللہ کا حکم آئے گا یہ بھی ایک دن ختم ہو جائے گی۔ یہ اتنے بڑے بڑے جو میں نے کام کر دیے، یہ کام ساری کے ساری اللہ کی رحمت سے کیے، میرا اس میں کمال ہے نہیں۔ اس واقعہ کو تھوڑا سا جوڑیں، اسی صورت کے اندر ایک واقعہ ہے، ایک بندے کے 2 باغ ہیں، اور اس کو اپنی باغوں کی خوبصورتی کے اوپر بڑا ناز ہے۔ ایک بندہ اس کو آ کے سمجھاتا ہے کہ یار اللہ کا شکر، اللہ پر ایمان لا۔ وہ کہتا ہے نہیں، یہ باغ میری اپنی محنت کی کمائی ہے، میری اپنی محنت کی کمائی ہے، یہ میں نے خود محنت کر کے بنائے ہے۔ اگلے ہی دن اللہ کا جب عذاب آتا ہے، اس سے اگلے دن پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہاں کچھ درخت تھا۔ اللہ نے یہ دونوں واقعے بیان کر کے فرمایا، لوگوں کو سمجھایا کہ میرے اوپر ایمان لانے والا ذوالقرنین اتنے بڑے بڑے کام کر کے بھی کہتا ہے کہ ایک دن اللہ کا جب حکم ہوئے گا یہ سارے کام بھی، دیوار بھی ختم ہو جائے گی۔ دوسری طرف ایک منکر تھوڑے سے باغ کو دیکھ کے اتنا بڑا فخر کرتا ہے، کہتا ہے میرے باغوں کو ختم کرنے والا کون ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب وہاں بھی آتا ہے۔ یہ واقعات ہمیں اس میں بڑی عبرت ہے، بڑی نصیحت ہے ہمارے لیے۔ مختصر یہ سوالات کے میں جواب دیتا ہوں۔ ایک بندہ مسجد میں جب داخل ہوا تو نماز تراویح شروع ہو چکی ہے، اب وہ اپنی فرض نماز کیسے ادا کرے؟ وہ فرض نماز اپنی اکیلے پڑھنا چاہے اکیلے بھی پڑھ لے، لیکن اگر تراویح کے پیچھے پڑھے گا جماعت کا ثواب مل جائے گا۔ تراویح کے پیچھے بھی فرض نماز پڑھے جا سکتے ہیں، اس بارے میں بڑی واضح احادیث موجود ہیں کہ نفلوں کے پیچھے فرض پڑھے جا سکتے ہیں۔ امام اور مقتدی کی نیت میں کوئی فرق ہو یہ بھی درست ہے۔ پیغمبر علیہ السلام کے ایک صحابی حضرت معاذ بن جبل، وہ پیغمبر کے پیچھے فرض نماز پڑھ کے پھر اپنے علاقے میں جاتے تھے، وہاں اپنی نفل پڑھتے تھے اور اپنے علاقے کے لوگوں کو فرض پڑھاتے تھے۔ خود کی نیت نفلوں کی، لیکن پیچھے والے بندوں کی نیت فرضوں کی ہوتی تھی۔ اس حدیث کے اوپر امام نسائی نے یہ باب قائم کیا، ہیڈنگ یہ رکھی ہے،
باب اختلاف نیت الامام والماموم کہ مقتدی اور امام کی نیت میں فرق ہو سکتا ہے، یعنی یہ مسئلہ جائز ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ نماز تراویح میں کیا قرآن کھول کر دیکھا جا سکتا ہے؟ میں بڑے ادب سے گزارش کروں گا، پچھلے سال بھی کہا، میں وہ دلائل جو کچھ نوجوان بھائی یہ سمجھتے ہیں نا کہ وہ دلائل ہیں، وہ دلائل الحمدللہ میں نے ان کی کچھ اسٹڈی کی ہوئی ہے، کوئی بھی ایسی دلیل ایسی نہیں ہے کہ مطلق طور پہ نمازی موبائل یا قرآن کھول کے ایسے قرآن سن سکتے ہیں، ایسی کوئی دلیل کوئی بھی نہیں ہے، نہ کسی صحابی کا فتویٰ ہے، نہ کسی تابعی کا، نہ ہی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان۔ ایسے نماز کے اندر ہمیں صرف اچھے طریقے سے جو ایسے ہاتھ باندھنے، جہاں بھی ہاتھ باندھنے ہے، رکوع کرنا ہے، وہ پراپر طریقے کی نماز ڈسٹرب ہو جائے گی جو بندہ موبائل کے ساتھ ایسے کھول کے سنے گا یا مصحف لے کے کھڑا ہوگا۔ یہ صرف اور صرف گنجائش سامع کے لیے یا پھر امام کے لیے ہے کہ اگر کسی علاقے میں کوئی ایسا امام ہے جو حافظ نہیں ہے، کوئی بھی حافظ نہیں، وہاں ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے اوپر سے دیکھ کے پڑھنا آتا ہے، تو وہاں لوگوں نے قیام کرنا ہے، تراویح پڑھنی ہے، تو مجبوری کی صورت میں کوئی بندہ کہہ سکتا ہے کہ میں اوپر سے دیکھ کے تمہیں تراویح پڑھا دیتا ہوں۔ یہ مجبوری کی صورت میں امام اور سامع کے لیے مسئلہ ہے، اوورال نمازیوں کے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایک عورت اپنی بیٹی کے ساتھ رہتی ہے، بیٹی چھوٹی ہے، اب وہ گھر میں اعتکاف کرنا چاہتی ہے اور کھانا بھی اس کو پکانا ہے، کیا وہ اعتکاف کے دوران ہانڈی روٹی کر سکتی ہے؟ یہ ورکنگ لیڈی ہے، چھٹی لے کر اعتکاف کرے گی۔ پہلے تو مسئلہ یاد رکھیں کہ گھر میں اعتکاف نہیں ہے، اس بارے میں کوئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج مطہرات سب سے زیادہ یعنی پردے کے احکام حیا ان کے لیے ہیں، انہوں نے مسجد نبوی کے اندر اعتکاف کیا ہے۔ اگر حالات اجازت دیں، آپ سمجھیں سیکورٹی کے معاملات، باقی معاملات کہ مسجدوں کے اندر اگر کسی مسجد کے اندر ایسا ماحول ہو کہ عورت وہاں اعتکاف بحفاظت سیکورٹی ایشو کے کوئی ایشو نہیں ہے، اعتکاف کر سکتی ہے، کرنا چاہیے۔ لیکن اگر ایسے کہیں عورت مسجد میں اعتکاف نہیں کر سکتی، حالات اجازت نہیں دیتے، تو اس پر اعتکاف نہیں ہے۔ میں اس پہ یہ واضح کروں گا کہ گھر کے اندر خواتین کا، یہ اہل علم نے وضاحت کی ہے، گھر کے اندر خواتین کا افطاری سحری کے لیے کچن میں کام کرنا اگر اس نیت کے لیے ہو کہ یہ روزے داروں کے لیے سامان تیار کیا جا رہا ہے، ان کا یہ کام بھی لمحہ لمحہ عبادت ہے، تو اپنے اس کام کو گھر میں جتنا ٹائم ملے وہ تلاوت کر لیں، نوافل پڑھ لیں۔ اور میں خواتین کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ جماعت کا ثواب بھی اگر 2-3 خواتین گھر کے اندر ہیں، وہ اپنی فرض نماز بھی جماعت سے ادا کریں، کہ 3 خواتین ہیں، امام خاتون بنے گی، درمیان میں کھڑی ہو جائے گی، سامنے نہیں کھڑی ہو سکتی، جس طرح مرد امام کھڑا ہوتا ہے، وہ اپنے فرض نماز جماعت سے پڑھیں، اور جیسے ہی اذان کا ٹائم ہوتا ہے مصلی پہ بیٹھ جائیں اور سنتے پڑھنے کے بعد فرضوں کے درمیان کچھ وقفہ رکھیں اور اس ٹائم دعا کریں۔ زیادہ سے زیادہ اس طرح خواتین اجر و ثواب حاصل کر سکتی ہیں، یہ اعتکاف والے تکلف میں نہ پڑے۔ السلام۔ اللہ اکبر۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئي على أثري وعجلت إليك رب لترضى قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذ قلنا للملائكة
الملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة الوتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان.
ربنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب والدينا من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وصلاتنا وعبادتنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام